اسمك ايه بقى؟ انا هشام خليل. استاذ هشام، قول لي بقى الفكره ده يعني توردت ليك امتى؟ انا شايف حاجات غريبه. ده مين ده؟ مايكل جاكسون ده ولا مين ده؟ مين ده؟ لا هو ده مطرب امريكي. اسمه ايه بقى؟ ده اسمه ايه؟ يعني انت بتعمل ايه؟ الاسطمبه اللي بتعجبني بعملها. بقى لك قد ايه بقى في شغال؟ انا دلوقتي دخلت 4 شهور. اخدت قرض؟ لا لسه، انا لسه بعمل التصاريح. منين يا استاذ هشام؟ انا مركز مدينه النصر. مدينه النصر احسن ناس. بتعرضهم فين بقى؟ او انا لسه بادئ. اول معرض. اول معرض تشترك فيه؟ أول بس في اقبال عليها في الشراء وكده؟ ايوه. لا طبعا ده بقى الفيلل والحاجات الجميله المميزه يعني.